نفس الشخص اللي لي سنين بكتب عنه بدفتري. بتروحي معي؟ بروح معك على أي مكان. إذا بيصير لها شيء رح يكون ذنبها برقبتك يا رضا. ما حدا بيقدر يفرقنا ياسمين، ما حدا. بس الكل معارضين علاقتنا. ياسمين يوميا ما عدا السبت والأحد 6:45 المساء على LBCI.